يعني كان مستوى لكن بدون نتيجة. هفوة مدافع في آخر المباراة، هجمات كثيرة، مسيطرين في أغلب المباراة، لكن مأملين خير إن شاء الله على مباراة المكسيك بإذن الله. مباراة السعودية صراحة أدينا، لعبنا كويس، هاجمنا، لكن الحارس زي ما انت شايف تشيزني كان مقفل، كان جدار في المرمى. هذا الشيء ما قدرنا نسجل بسبب الحارس. هذه المشكلة. المهاجمين عندنا ما في أحد ينهي، حاولنا لكن ما في أحد ينهي في المرمى، أغلبها تكون شوطة سهلة للحارس. الضغط كان كويس لكن التسديدات ما كانت كويسة.